الو، اهلين، مين معي؟ مين بدك؟ سميحة؟ ايه موجودة، ثواني. سميحة؟ وبعدين طلعوا من المطعم واخذها لمحل فيه عازفين، عم صاروا يعزفوا لها كلياتهم. يا الله عم ناديلك، ليش ما عم تردي؟ شو بدك؟ تليفون الك. هاتي. مين؟ مين؟ ردي بتعرفي. اوف رغد روحي بعدين بحكي معك، يلا bye. الو أدري، خير؟ جارتنا، اخوك أدري قصدك بخدمة، اذا ساعدتيني فيها معروفك هاد ما رح انساه طول عمري. مشغولة. ايش هي مشغولة ما مشغولة؟ هي ما حبيتها منك طاول. ها ترى اذا دريت خالته فريدة انه انا طلبت منك خدمة وما ساعدتيني فيها والله لتزعل منك كومايات. لا شو تزعل مني كومايات؟ تفضل شو في؟ انا عشقان جارتنا يا جارتنا، غميان على الاخر. شو قصدك؟ قصدي اقول انه انا عشقان جارتنا هون بالشام يا جارتنا بحلب. وينك؟ ما بدي احكي اكثر من هيك هلا، بخاف يكون حدا عم بتصنت علينا على التليفون. هلا بجي لعندك وبحكي لك كل شيء، نص ساعة وبكون عندك. يلا الله معك، bye. عشقان حلو. ايش صار فيك يا قدري؟ مرحبا روح، والله والله عم بغرف قلبي بس عم بسمع صوتك. اسمعي ايش بدي اقول لك، بدي ابعت لك بوسه بالتليفون، سلقيه. سلقيتيه، ضبيه وغبيه، لانه هي من قدري تطلعي على قبري. يلا bye روح، قتلت. لك ايه اخذها لعندهم على البيت. لك لا مو قصر، بيت فيه شي 20 غرفة وجنينة بتفلج. يعني كاتبين كتابهم؟ مين؟ هدول اللي عم تحكي عليهم. وانت شو دخلك؟ ايه رغد كملي، وين صرنا؟ لك لا راحت معه، واول ما حطت رجلها بالصالون انطفت الأضوية، وبعد ما انطفت الأضوية قرب عليها وباسها. مين هي الفلتانة اللي عم تحكي عليها؟ اوعك تكون وحدة من رفقاتك. ها؟ ترى خالته فريدة إذا دريت إيه علي الحلال بتنجلط وبتجيها فالج. ها؟ ليكي رغد بعدين بحكيك، يلا bye. يا فهيم أنا عم بحكي عن فيلم حضرته امبارح بالسينما. إيه بدي أكون ضارب بالمندل لحتى أعرف عم تحكي عن وحدة أجنبية، أنا إيش عرفني إنك عم تحكي عن فيلم سينما؟ طيب وين جارتك هي اللي موعدة؟ وإذا موعدة بالشارع طب ليش جايبني معك؟ يا أخي بركي حدا شافنا؟ إيش بدها تحكي علينا العالم والخلق إذا شافوني أنا وياها ماشيين سوا مثل زيزون وزيزونة؟ لك على القليلة تكوني معنا. طيب يلا دق لها واستعجلها، لأنه أنا دغري بدي أخلقي. مرحبا روح، لك وينك؟ لك طقطق بزر مخي وأنا واقف بالشمس. إيدي أوه كنيادة أنت اللي مضوي مدخل البناية؟ لك يقبش، لك تاي تاي دخيلك ودخيل منشر خصيلك أنا. شو؟ لفيلك شي لفة لشو؟ ثيابك مو حلوين والله غرف قلبي. لك ايش بدي اقول لك، ايش بدي اقول لك، علي في قلبي، ايش بدي اقول لك؟ شعلتي النار قز الليلة، انت اطيب من ست قليلة. ما قلت لي امتى بدك تجي تطلب ايدي من بابا؟ يا انا جاهز، اذا بدك هلا دوز دغري منروح. صحيح ما عرفتك، بنت جيراننا سميحة من آل العريس. وانا من وين؟ ما بدك تعرفيني؟ انت جلال. انت شو عم تساوي هون؟ انت شو عم تساوي هون؟ انا اسمي قدري. ايه من عدسات، حطيت عدسات كمان. غراب البيت، انت مين بعتك لعندي مشان تخربي لي بيتي؟ انا مو قصدي، صدقيني ليندا انت فهمانه القصة كلها غلط. فهميني يا ستي الغلط. والله بنطحك، والله بنطحك. ها بس شيل العوينات. اسمعيني منيح، لك ليش بتسرقي القصة من راسي معه؟ خليني اكمل لك. لا ما تجوزوا. ايه هلا شو اللي صار بالضبط؟ القصة صارت بهي الطريقة.